خاب والله شلعت قلب، وين ما اخذني؟ امشي علاوي اشتري لك مسبح. يلا بابا طلع شوف. اقول لك علوش احترم نفسك. بابا مو تريد طلي، هذا طلي. اي والله علوش صدق هذا طلي، هو انا هم اريد اشتري طلي حتى شنو نسويه ضحايا. يلا امشي خل عامل علي نشوف ايش يريده. يلا. اوقف اوقف عمو. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، اهلا وسهلا. حبيبي هذا الطلي ثقي؟ لا لا يغني. ها لا مو قصدي هيك معود، انا اقصده يعني للبيع هذا الطلي. حبيبي للبيع، وهذا الطلي ازيدك به الشعر يحكي، شو تقول له يجاوب، شو تحكي وياه شو ببالك يجاوب، وش تريده هو يقول لك. هذا الطلي. حاولك تريد تسويني كباب. الله يستر، طلي ويحكي ويا كان هذا عنده جاهل علاوي، هم مرات يحكي مرات لا، والطلي يحكي. تجيب علاوي ويا الطلي. هسه قل لي السعر مالته بيش حتى اشتري من عندك. هذا السعر مالتي عمو حداريك انت، انت زلمة معدل، هذا الطلي لك مليون. الله يستر، طلي مليون، شنو السالفة؟ شو ماخذ من عندك؟ ستوتي تكتيك؟ انت ما مصدق؟ السعر مليون كله زين. عمو تعرف الطلي هذا ليش مليون؟ هذا الطلي يحكي وش السيله يجاوبك، ولا حتى ضايج يضحكك لو شو شنو. شنو انت ما مصدق؟ يعني شو اسولف وياه وحتى ضايج يضحكك. هم يضحكني؟ هم يضحكك. عمي جيب هذا مليون قول اشتريته، اعطيني الطلي. يا شي هسه عالذوره من نشوفه راح تفرح اكيد بيه. ادري شفنا طلي. اقول لك بس انا ما متاكد صدق هذا الطلي يحكي ولا خالي حاكيه. اقول لك انت ايش قد عمرك؟ انا عمري سنتين. شنو؟ سنتين؟ حتى حافظ عمره اكثر من عمرك انت. امشي امشي خل نضيفك اليوم يوم نمشي. واخيرا جبنا طلي، اليوم راح نتعشى بيه. جبناها وجت ويانا، جبناها وجت ويانا. ولك شنو يسوون عشي؟ سمعينا عذرا، هذا الطلي تدرين بيه اشتريته؟ مليون، وراح اخليكم انتم الحراس عليه. اذا راح من عندكم يابا شو اسوي بيك؟ اسويك انت طلي وعلاوي طلي، تمام؟ سامعتني؟ ايش دعوه مليون؟ نشتري لك تك تك. وليك ام كبشة شنك ما عاد بالساعة، ترى انا طحنك هسه. يلا واخره من يمي. الطلي يحكي ويعيب علي، اليوم الا اسوي اكثر. وليش؟ طبعا هذا الطلي يحكي، لان اشتريته مليون، تعرفين شنو؟ هذول اللي يبيعون طليان بس بقيت عيد ضحية هم يرفعون الاسعار، ما اعرف شنو السالفة، تنصوا الاسعار. هذا هسه مليون هم يسوى له مليون. خايب انت شلحت ذاني ما تتيهني رحم الوالدك، شيل ما شايف طليان. بابا ما عليك، احنا حصل حراس على الطريق. انت حارس علي بقد الترمز، خايب ما تنشب. ولك احترم نفسك. ولك بابا هاتي يغلط علينا. ما لكم علاقة بي، المهم اني راح اروح بشغله، هسه ارجع لكم. انتم تبغون حراسنا، واذا راح من عندكم شو اسوي بكم؟ لان سعره مليون، تمام؟ تمام. يلا لزموا. خله خابر القصب حتى يجي يذبح له الطلي ونسوي اليوم عشاء. ها السلام عليكم ابو احمد، شلونك عيوني؟ اقول لك يابا عندي طلي، يا ريت تجينا هسه تذبحه وتقطع لي اياه حتى اليوم نسوي عشاء. لكو شنو هذا خابر القصب راح يجي يذبحنا ويسوون اليوم عشاء. هاي وين الطوشي؟ لازم اسوي له خطه واشرد لازم. تمام، اهم شيء تذبح لي الطلي بسرعة اخوي ما اوصيك. يلا منتظرك، يلا مع السلامة. لك هاي سواها صديق، هذا راح يذبحوني، لازم اشرد اليوم هسه، راح اشرد هسه. علوش لا تخلي الطلي ببالك، الطلي ما يشرد، خلينا نلعب حجر ورقة مقص، اللي يفوز اللي يخسر يطق صاحبه راشدي. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. اي هاي خوش فرصة حتى اشرد. ها شو تقولون اشرد لو ابقى في البيت؟ اذا بقيت اليوم يسوون عشاء، بس احسن شي خل اشرد. ها ارجع؟ لا خل اشرد احسن شي. افلت. حجر ورقة مقص. الطلي ماكو علوش، بابا ايش راح يسوي بينا؟ ها حبيبي بالباب، يلا جايك. ولك هذا الطلي رايح، ولكم هذا الطلي رايح. اليوم ما تروحون من عندي، انا مو خليتكم عليه حراس، شلون تعوفونه يروح؟ والله بابا ما ندري، جاي نلعب ولقينا الطلي شارد. اقول لكم هاي السوالف ما تعبر عليه، تعرفون السعر بيش مشتري انا؟ ولكم مشتري مليون فوقها يحكي. اكو طلي يحكي، هذا الطلي يحكي وخلتكم عليه حراس، اخر شيء يشرد من عندكم. اليوم ما تروحوا من عندي، اليوم اسويكم طليان. تعالوا.